الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، فاوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، حياة الإنسان مراحل، والناس في هذه الدنيا ما بين مستعد للرحيل وراحل، وكل نفس يدني من الأجل، والموفق من حاسب نفسه يوما بيوم وساعة بساعة. فهنيئا لمن أحسن واستقام، والويل لمن أساء وارتكب الآثام، ويتوب الله على من تاب. من عمل صالحا فلنفسه، ومن أساء فعليها، وما ربك بظلام للعبيد. أيها المؤمنون، في تقلب الأيام وتصرم الأعوام فرصة للمراجعة والمحاسبة، وهي من نعم الله العظيمة. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وقد وبخ الله من فرط في وقته ولم ينتفع به في آخرته. قال عز وجل: أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. الليالي والأيام خزائن الأعمال ومراحل الأعمار، تبلي الجديد وتقرب البعيد، والكل إلى الله يسير. قال عليه الصلاة والسلام: كل الناس يغدو، فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. عباد الله، لا خلد في الدنيا يرتجى، ولا بقاء فيها يؤمل. كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. كم من مستقبل يوما لا يستكمله، وكم من مؤمل لغد لا يدركه، ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها، والله خبير بما تعملون. اعقد العزم في مطلع هذا العام على المحافظة على الصلوات الخمس في المساجد جماعة مع المسلمين، والتزود من العلم النافع والسعي في نشره وتعليمه، وحفظ اللسان من المحرمات من الكذب والغيبة والفحش، واحرص على بر الوالدين وصلة الأرحام، وبذل المعروف للقريب والبعيد، وتطهير القلب من الحسد والعداوة والبغضاء، واحذر الوقوع في أعراض المسلمين. اجتهد في القيام بحق الله وأداء حقوق الأولاد والزوجة على الوجه الأكمل، وغض البصر عن النظر إلى المحرمات في الطرقات وأمام الشاشات.
طوبى لعبد انتفع بعمره فاستقبل عامه بمحاسبة نفسه على ما مضى. فالعاقل من اتعظ بأمس واجتهد في يومه واستعد لغده. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. أقول ما سمعتم وأستغفر الله فاستغفروه إنه كان للأوابين غفورا.